بس نشغله يعني اقوى شوي اذا كان بس ينزل واحد من الباب. نزحنا من حي بعيدين إلى منطقة المشهد، وبقينا في منطقة المشهد حوالي 20 يوم، وبعدها طلعنا في باصات الخضر، تهجرنا في باصات الخضر تهجير قسري. طبعا كنا نمارس، كان عندنا مهنة وكان عندنا دخل بمدينة حلب يعني مهنتنا كهرباء ومحل وهذا، لكن هون ظروف العمل ما هي متاحة، ما في عمل يعني، لذلك هذا الأمر شكل ضغط وحاجة يعني. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يعني نحن كنا في حلب، أنا عندي محل ألبسة ولادية، وكنا نلبس هالأطفال، وحسبنا الله ونعم الوكيل. تهجرنا من حلب وجينا بطاق أغراضنا، لا مأوى لا ملبس لا هذا. الفترة الأخيرة استلمنا من منظمة بيبول أنيد هي دفاء القسائم اللي قيمتها 38,500 ليرة. والحمد لله رب العالمين، فضل من الله. والمنظمات يعني عندك منظمة بيبول أعطتنا هالقسائم، الحمد لله مشكورين. يعني القسائم قضت الغرض. غير سابقا كنا في حلب نأخذ الحصص، والحصص يوجد فيها كثير شغلات يعني ما بتلزم العائلة. يعني لاحظنا انه طريقة جديدة، طريقة انه القسائم طريقة افضل من توزيع الاعانات السلة الغذائية، لانه بتتيح لك مجال انه تختار السلعة اللي بدك اياها وبالوقت اللي بدك اياه. يعني بتسند، هي ما هي كافية لكن بتساعد قدر الامكان، لا بأس فيها.